أنا مش زعلانة عشان فقدت عين من عيوني، الحمد لله ربنا خلالي عين أشوف فيها، والحمد لله بابا شهيد لا حدا يدفنه، إحنا الله أعلم من يدفننا. هذا سيدي وده اللي بعد بابا، يعني هو اللي أنا اسمي ملك عبد الرحمن عايش النجار، عمري 13 سنة. كنت في أحلام الحرازين بتجهز عشان أطلع على مدرستي، إلا بنسمع أصوات الصواريخ. بابا حكى لنا يعني خايف علينا، حكى لنا خليكم في البيت ما تطلعوش. إلا بعد أسبوع طخطخوا على عمارتنا قالوا لنا يعني نطلع من خان يونس. إحنا نازحين من خان يونس شارع الشهيد أسامة النجار، نزحنا إلى رفح. كنا قاعدين بخير وسلامة إحنا وبابا في خيمة لتحت هنا، إلا نسمع أصوات الصواريخ، وبابا كان بده ينقلنا عنا روضة، إحنا كان بده ينقلنا لعند الروضة من خيمتنا عشان خايف علينا. انزجل علينا الصاروخ فدخلت في عيني شظية وشالوا لي القرانية، يعني مفيش إلي عين هالحين. بابا استشهد وخواتي تصاوبوا. خواتي تصاوبوا ساعة الحرب، يعني احنا ايش ذنبنا؟ انا نفسي هالحين ابني مستقبلي، اطلع دكتورة عيون، اعمل عيني، حدا يتبرع لي بعين، ابني مستقبلي زي اطفال عالم